زعلان؟ ليش الزعل؟ زعلان؟ انا اعتذر، بس ارجع لخاطري وصير على نحري عطر. الله اكبر يا سامع بها، يصير على بس ارجع لخاطري وصير على نحري عطر، صير على جفني كحل، حليني بين السمر ما فاد. بس ارجع لخاطري وصير على نحري عطر، صير على جفني كحل، حليني بين السمر، تعبني ذرف الدمع بس ما طفالي الجمر. بركان في داخلي ويا خوفي لا ينفجر، شو مأخرك ما تجي؟ ما ظل إلك كل عذر، هلال جرحك كمل، ايه كمل واصبح بدر. الله الله. شو مأخرك ما تجي؟ هلال جرحك كمل، ايه كمل واصبح بدر، ما بعد ظل انشهد، ما بعد ظل انشهد، لا احكيها لا تستحي، قول انت طبعك غدر، الما عرف معنى العشق ما بعد احط له قدر، كانت درجتك 1000 بس هسه صارت صفر. صفر طبعا لازم تصير صفر. تسلمين يا عمر، الله يخليك. الله يسلمك يا قلبي. تسلمين. هسه احنا وين راح نروح؟ راح ننهي البرنامج غير؟ اكيد راح نروح ننام. الشباب خلي جوا روسنا. مخده؟ اخاف من المخدة. بساعة الليل احط راسي عليها وتبدي الهموم. ويلي. حسباتي ثقيلة وتهدم الحيل. وبعد يا عين عد الطاوع النوم، بجفوني دمع ما يقبل يسيل. والحسبات تقعد بي وتقوم. انا اتطشرت بس ما حد يشيل، ياهو اللي يلمني يحطني بهدوم، انا ببختك يا قلبي وعدك تخيل. همزنت مطر ما ظنت تدوم، حبل غيوم عين متانية السيل، واذا تطلق مطر شد بالغيوم. الله الله يا حلفي. تسلمين. احسنت انتم كلكم يا شمريه يا رائعة. الله يسلمك، تسلم لي. طبعا انا سعيدة جدا بوجودك، واتمنى اللقاء يتكرر على شاشة الفيحاء بالتاكيد. إن شاء الله. وكلمه اخيرة جو. طيب ناس غناء يقول راح اختار غيرك انت ما تفيد. اكيد وداعتك مو قصدي تهديد. الله اكبر. راح اختار غيرك انت ما تفيد، اكيد وداعتك مو قصدي تهديد، مليت من الجروح كل ما جيلك تروح، لما رحت منك جاي شو تريد؟ الله الله الله. اعرف جاي تسأل ليش عني، لازم ناسي شي ما اخذته مني. يا سلام. اعرف جاي تسأل ليش عني، لازم ناسي شي ما اخذته مني، ايش تاخذ جاي هسه؟ تريد نعود؟ انسى. الله. بعيدة شلون ما نجم السما بعيد. الله. راح اختار غيرك انت ما تفيد. الله. قدرت اخفر على كل المواضيع. وعارفه المشتري والرايد يبيع. يا سلام. حبك صار عبرة ودرس، علمني خبرة. علمني الحزن ما يلوق للعيد. الله. راح اختار غيرك انت ما تفيد. بيك جت بالتسعينات طبعا. تستاهل اكيد.